السؤال الثاني في رسالة الأخ فخري عبد الوهاب آل جعفر من العراق محافظة الأنبار، يقول فيه: إذا دعونا الله سبحانه وتعالى وتضرعنا له بالدعاء وذكرنا في الدعاء أن يستجيب لنا سبحانه وتعالى بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، هذا الدعاء لأن الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه عندما أصاب الجزيرة العربية قحط دعا الله بجاه عم محمد صلى الله عليه وسلم العباس أن يفرج عن الأمة، فهل هذا جائز أم لا؟ أفيدونا أفادكم الله. التوسل بجاه ليس بمشروع، وإنما المشروع التوسل بأسماء الله وصفاته، كما قال الله سبحانه: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. يعني يسأل الله بأسمائه، يقول الإنسان: اللهم إني أسألك بأنك الرحمن الرحيم، بأنك الجواد الكريم، اغفر لي ارحمني اهدني سواء السبيل ونحو ذلك، لأن الدعاء عبادة وقربة عظيمة، كما قال الله سبحانه: ادعوني أستجب لكم. وقال عز وجل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، الآية. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. فيقول صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يدعو الله بدعوة ليس بها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث: إما أن تعجل له دعوته في الدنيا، وإما أن تدخل له في الآخرة، وإما يصرف عنه من الشر مثل ذلك. قالوا: يا رسول إذا نكثر؟ قال: الله أكبر. فالمسلم إذا دعا وتضرع إلى الله فهو على خير عظيم مأجور ومثاب، وقد تعجل دعوته وقد تؤجل لحكمة بالغة، وقد يصرف عنه من الشر ما هو أعظم من مسألة سائل، لكن لا يتوسل إلى الله إلا بما شرع بأسمائه سبحانه وصفاته أو بتوحيده سبحانه، كما في الحديث: اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد، أو بأعمالك الصالحة تقول: يا ربي أسألك بإيماني بك وإيماني بنبيك محمد عليه الصلاة والسلام، اللهم إني أسألك بحبي لك أو بحب نبيك محمد عليه الصلاة والسلام، أو اللهم إني أسألك ببر لوالدي أو عفتي عما حرمت علي يا رب، أو ما أشبه ذلك. تسأله بأعمالك الصالحة التي يحبها وشرعها سبحانه وتعالى. ولهذا لما دخل ثلاث في من قبلنا نارا بسبب المبيت، وفي رواية أخرى أنه بسبب المطر، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: إنها انطلقت من صخرة من أعلى الجبل سدت عليهم الغار لا يستطيعون دفعها، فقالوا فيما بينهم: إنه لن ينجكم من هذه المصيبة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. فدعوا الله سبحانه وتعالى، فتوسل أحدهم بأنه كان برا بوالديه، ودعا ربه أن يفرج عنه الصخرة بسبب بره لوالديه، فانفردت الصخرة بعض الشيء. ثم قال الثاني إنه كانت له مطلعا يحبها كثيرا، وأن أرادها نفسها فلم تجب، فألمت بها حاجة شديدة وجاءت إليه تطلبه العون، فقال: لا إلا بأن تمكنه من نفسها، فوافقت على ذلك بسبب حاجتها على أن يعطيها 120 دينارا 100 جنيه من 20 جنيه. فلما جلس بين رجليها قال له: اتق الله ولا تفرط الخاتم إلا بحقه، فخاف من الله وقام وترك الفاحشة وترك الذهب لها. ثم قال: يا ربي اللهم إن كنت تعلم أني فعلت هذا ابتغاء وجهك فاخرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة عن بعض الشيء لكنه لا يستطيع الخروج. ثم توسل الآخر بأداء الأمانة، وأن كان عنده أمانة لبعض الأجراء فنماها وثمرها حتى اشترى منها إبلا وبقرا وغنما ورقيقا، وكانت أصلا من أرز أو من ذرة. ثم جاءه الأجير يسأله حقه، فقال له: كل هذا من حقه، كل هذا اللي ترى من حقه من إبل وبقر وغنم ورقيق. فقال له الأجير: اتق الله ولا تستهزئ بي. قال: إني لا أسخر به، هو مالك. فأخذه كله. فقال الرجل: اللهم إن كنت تعلم أني فعلت هذا ابتغاء وجهك فاخرج عنا ما نحن فيه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خرج عنهم الصخرة وخرج. هذا بأسباب إيمانهم بالله وتوسلهم إليه بأعمالهم الصالحة. الوسيلة الشرعية هي التوسل بأسماء الله وصفاته، أو بتوحيده والإخلاص له، أو بالأعمال الصالحات. هذه الوسيلة الشرعية التي جاءت بها النصوص. أما التوسل بجاه فلان أو بحق فلان هذا لم يرد به الشرع، ولهذا ذهب جمهور العلماء إلى أنه غير مشروع، فلولا تركه.
وأن يتوسل الإنسان بالوسائل الشرعية التي جاء اسمه الله وصفاته أو بتوحيده أو بالأعمال الصالحات، هذه الوسائل الشرعية التي جاء بها النصوص. وأما ما فعله عمر رضي الله عنه فعمر يتوسل بجاه العباس، وإنما توسل بدعائه. قال رضي الله عنه لما خطب الناس في يوم الاستسقاء لما أصابتهم المجاعة والجدب الشديد وطحك، صلى بالناس صلاة الاستسقاء وخطب الناس وقال اللهم إنا كنا إذا أجلبنا نتوسل لك بنبينا فتسقينا، وإن نتوسل لك بعم نبينا فآخرنا هو الصوم. هذا يتوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم في حياته يقول ادعو لنا، فيقوم يدعو لهم، يخطب الناس يوم الجمعة ويدعو يقول اللهم أغثنا اللهم أغثنا، وهكذا في صلاة الاستسقاء يتوسل بدعائه دعاء النبي صلى الله عليه وسلم لربه جل وعلا وسؤاله الغوث. هكذا قال للعباس يا عباس قم فادعو الناس، فقام العباس ودعا ورفع يديه ودعا الناس وامنوا صدقه الله عز وجل. هو دعاء فهو توسل بعم النبي صلى الله عليه وسلم بدعائه واستغاثته ربه عز وجل وسؤاله سبحانه وتعالى بفضل العباس وقربه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو عم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو من افضل الصحابه ومن خير الصحابه رضي الله عن الجميع. فاذا توسل المسلمون بالصالحين من الحاضر عندهم بدعائهم بأن يقول يا فلان الإمام أو غير الإمام ولي الأمر يا فلان قم فادعو الله من العلماء الطيبين والأخيار الصالحين أو من أهل بيت النبي الطيبين، وقالوا في الاستسقاء يا فلان فادعو الله لنا مثل ما قال هذا كله طيب. أما التوسل بجاه فلان هذا لا أصل له، الذي ينبغي تركه من البدع. والله جل وعلا أعلم. أحسن الله إليكم.